إزاي مصر بدأت تمضي قدما في هذا الملف من أجل الحماية سواء الحماية الاجتماعية أو حتى تأمين المشهد على المستوى الاقتصادي؟ شوف اللي حصل في مصر خلال الفترة اللي فاتت جزء مهم جدًا من حلقات متعددة، نعم. يعني ما تقدرش تفصل اللي حصل خلال ال7 سنين اللي فاتوا عما يحدث مستقبلًا إن شاء الله، ويمكن دي من أهمية إنك أنت ب ال ال اللي بيزيد أهمية دعوة الرئيس لإجراء حوار من خلال مؤتمر اقتصادي في نهاية الشهر. باعتقد إن اللي حصل الفترة اللي فاتت اللي هو فكرة البنية الأساسية الاقتصادية، إمم. يعني لمّا تيجي تتكلم على أي اقتصاد لازم يكون له قاعدة. قواعد، آه. قواعد اقتصادية بالضبط. أساسية. اللي حصل خلال ال7 سنين اللي فاتوا إن مصر نجحت بدرجة كبيرة جدًا في إحداث بنية اقتصادية قوية، اللي هي فكرة البنية التحتية اللي تمت. إمم. أنت عملت بنية تحتية اقتصادية ضخمة لا يمكن لأي دولة أن تفكر في أن يحدث هناك تقدم اقتصادي ملموس دونها. ده اللي حصل مثلًا في الصين، النهضة الصينية بدأت ببنية تحتية قوية جدًا، إمم. بعد كده الاقتصاد الصيني انطلق زي ما إحنا شايفين ووصل لفين. الفترة اللي فاتت كان التركيز على فكرة البنية التحتية في كافة المجالات، سواء شبكة طرق، شبكة أنفاق، استصلاح أراضي، إقامة مناطق صناعية آه. زي منطقة شرق بورسعيد، زي المناطق الصناعية المتعددة في العديد من المحافظات، إمم. في المدن الجديدة، مدن صناعية متكاملة بمرافق، ببنية تحتية، بشبكة كهربا، لإن إمم. برضه أمّا تيجي تقول للواحد اعمل مصنع، أعمله فين؟ هياخد حتة أرض ما فيهاش مرافق، مش واصل لها أي طريق، ما إمم. عندهاش أي بنية تحتية، آه. والّا يبقى عنده مكان مرفق وجاهز. وبالعكس كمان إحنا بنتكلم دلوقتي في فكرة إن يبقى عنده كمان فكرة الشباك الواحد لإصدار الترخيص النهائي. إمم. كل ده الحقيقة حصل الفترة اللي فاتت. يعني دلوقتي لمّا ييجي أي مستثمر محلي أو أجنبي عايز أرض يعمل عليها مصنع، موجودة وبكثرة على فكرة، يعني إمم. مش فيش يعني إيه، مش موجودة وبس لأ، ده موجودة وبوفرة، وفي مناطق متعددة، في القاهرة الكبرى، في الصعيد، في الوجه بحري، في الأقاليم، في المدن إمم. الجديدة، يعني في مناطق صناعية متعددة بكثافة. وهكذا في كافة المجالات، فكرة الاستصلاح والتوسع الشديد في الاستصلاح الزراعي اللي تم ده برضه الفترة اللي فاتت، إمم. واحنا بنتكلم على حلم ان احنا بنوصل ل4.5 مليون فدان. كل ده عمل لك انا بسميها المرحلة الأساسية من الإصلاح الاقتصادي. يعني إذا كنت بتبني اقتصاد بجد إمم. وبتعمل اقتصاد بجد، فأنت عملت المرحلة الأولى من الإصلاح الاقتصادي. هذه المرحلة الأساسية والمرحلة الأولى لابد أن يستتبعها مراحل أخرى لفكرة بقى إنك تجني ثمار المرحلة الأولى. كويس. وده أعتقد إن دي الفلسفة الأساسية لفكرة عقد مؤتمر اقتصادي خلال المرحلة الجاية. هي